أنا ما كنتش متخيل إن الموضوع هيبقى كده، لأن فعلًا لمّا جيت العيادة واتعمل لي الجهاز ده اللي هو ركب على في بُقّي على فوق وتحت. فأنا كنت في البداية فعلًا في الأول متصوّر إن مش هيحصل يعني مش هيعمل حاجة، لكن بالفعل أنا دلوقتي أكتر من يعني داخل في حوالي شهرين أهوّة باستخدم الجهاز بصفة يومية وبدأت أتعوّد عليه. مجرد إن أنا بنحط الجهاز في بُقّي قبل ما ننام، بنقفل بُقّي عادي جدًا وبننام. الجميل إن أنا ما عدتش باشخّر، يعني خلاص ما عادش في خير بالنسبة لي بييجي في النوم. بدأت أنام ساعات متواصلة، أنا ما كنتش بانام ساعة واحدة متواصلة، لأ أنا بانام 3 و4 ساعات ويمكن أكتر كمان، بانام كويس. بالعكس باحس إن أنا مستريح جدًا دلوقتي. الأمر اختلف كتير جدًا، جدًا.